السلام عليكم. مرحبا حبايبي، شلونكم؟ رجعنا مقطع جديد وفيديو جديد. واليوم الفيديو حيكون عن رح نروح نشتري أغراض رمضان سنة 2024، فخليكم ويانا. قبل ما نبدأ الفيديو تنسون ال like الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى نكون رمضان يصير خير علينا ونعد علينا عليكم. عليكم بالصحة والعافية، وإن شاء الله صيامكم مقبول. و let's go. يلا نروح نشتري. تعبانين، يلا. أخيرا وصلنا. وصلنا، احنا سوينا السوق كله وجينا. كان كلش ازدحام، يعني كان يمكن ساعتين. هسه تعالوا نروح تشتري الاغراض رمضان. let's go. نبدا بعد هاي النشرات. طبعا نفتحها على نشوف وياها. طبعا كلش حلو شكلها، انا عجبتني هاي، وام عجبتها قالت وهاي شكلها فانوس صغير فعجبتها اكثر. بس شو شفتحها. معلقات ولا ما كهرباء. كلش حلوات، لازم خلينا بالكهرباء يصير ولا بعد. حلوة. شكلها كلش حلو هيك. كنت بوقت السحور قاعدة تقرأ القرآن فوق الطعام. مرحبا، هاي أحلى، هاي أحلى. هاي شنو لونها؟ خلينا نشوف. هاي تفتح منها. ما بيها، هاي مال الباتريات. ايه. هاي مع الباتريات، اتوقع انها اصفر. ايه، لونها أصفر. مش مكتوبة لونها. كلش حلوات. مرحبا. بس هم هسه يلا بدنا تفكيك منها. اشترينا. اشترينا هسه بعد هاي الفانوسين الصغار. أنا اشتريت أبيض. انا اشتريت الاسود، حبيته، وام قالت خلينا نشتري اثنين ابيض، قلت لها خلينا ننوع. شوفوا كلش حلوات، كلش حلوات. مرحبا مرحبا، عجبني وما كان. شوفوا شو اشترينا. طلعوا هذا عندنا ما ادري شو اسمه. هذا شبه بميمي. شبه ملوك هذا. شوفوا اشتريناه، كلش حلو. ما ادري ايش لازم اكل دياكل. شو لازم؟ اكل دياكل. شوفوا. هذا بيشبه. شكله كلش حلو. cute. لازم طحين. اشترينا الرجال كلش حلوين ياكلون فوقه، عم ياكلون. هذا السلايم، وأم ذبحت روحها شافته قبل عجبها، قالت خلينا نشتريها. ما ادري ايش دخل بي رمضان بس الله. شوفوا قد طلع كله. شو لازق؟ اي شنو هاي؟ الله، هذا نصه. شوف شو، شوفوا. كافي. كبير. شوفوا هاي امي تحب التمر هند، وصفت انا نجيب لها تمر هند. بعد امي تحب شراب التمر هند، بعد تمر هند. اما اني احبه بس مو حيل، وابدا ما تحبه هذا. لا احبه. وين؟ احبه اشوفه وين اللي بس. خلصنا هسه اول شي زين. هسه عندنا هذا الشيز. افتحي. هذا. اشترينا نوعين من هاي ونوعين من وحدة ثانية. شوفوا هاي وهذا النوع الثاني، واكو بعد منها اثنين. شوفوا كلش حلو. بس هذا ال box اكثر box حلو واكثر اكبر box. نفس الشيء ذا. شوف هذول دلات مخلي بيهم جبن. هذا جبنا set. باصات مال رمضان. جبنا set كامل، وجبنا هاي تخلي بيها عصير او لبن او تمر. شوفوا bowl، تجيب لها القاعدة مالتها، هاي تخليها فوقها. تخليها. شوفوا منها نفتح ينزل. cute شكله. خليها باي، جبنا set كامل. شوفوا هذا اخر شيء سعيد. هاي الصينية الرمضانية. خلي بيها كل شيء. شوفوا هاي الصينية الرمضانية زرقاء ولونها أحلى. أكو منها طلع وردية بس أنا اخترت الزرقاء لأنه أحلى شكلها يجنن. حلو. اشترينا هاي الفانوسين الكبار. هاي نفس طريقة الفوانيس الصغار بس بحجم أكبر. شوفوا تجيبي وياها هاي. كله هذا، كله هذا. شوفوا، كلش حلو. انا اشتريت ابيض ومشتري اسود، هذا ما الباس. ما بيبات. خلي هاي فوقها. شو ما ريحة، ما ريحة، ما ريحة، ما ريحة، يا رينا. حتى هذا السي دي. زين، وشوفكم البيت. اشترينا مشترياتنا، بس نزين بيهن البيت. يلا. يلا، خليكم ويانا. وهسه هسه خلصنا خلصنا البيت. باعوا، زين هنا وخلينا بقى عشان سوينا اجواء رمضانيه. سوينا فانوس، خلينا ولا فوانيس. دي بحب. بس هاي احلى شيء. شوفوا. وهذول التكوات مع رمضان الكريم. هنا خلينا المبخرة، هذول مال ice coffee مالتنا وآم. هنا عندنا خلينا عصاير وطبعا وآم. هذا التمر. تمام. هنا عندنا صينية رمضانية وياها سيف. نقدم بيها للضيوف يوم يجي. هنا عندنا بعد، هنا هنا ثلاثة، هنا عندنا ثلاثة. هاي الصينية نقدم بيها للضيوف يوم يجونا. هنا نبخر البيت، هنا دور الملك، نبخر الباب، خير نبخر وآم. البوري هاي شلون شكله؟ هنا ميمي يحط حلقة ويسوي هذا هيك على الحلقة. بس هذا كان فيديو اليوم. ان شاء الله عجبكم. لا تنسون ال like. قولوا لنا بالتعليقات ايش اشتريت رمضان. تنسون ال like واشتراك بالقناة. وتفعيل زر الجرس حتى تشوفوا كل شيء احنا ننزله. رمضان كريم عليكم، ينعاد علينا بالصحة والعافية. ان شاء الله تطلعون من رمضان فايزين وتصعدون جبل عرفات. Bye.